السلام عليكم خواتاتي، مرحبا بكم في فيديو جديد. ان شاء الله راكم لاباس، راكم غاية. انا ça va الحمد لله. اليوم بديت لكم خواتاتي الروتين تاع، بديت لكم عفوا الفيديو تاعي بلا روتين وبلا وصفه. اليوم جيتكم ان شاء الله باش نحكي شوية مع خواتاتي، باش نرد على واحد ال commentaire. واحد المتتبعه مسكينه abonnée عندي كتبت لي message وجيت نرد عليها. قالت لي اختي عرفينا على روحك، وزعما كي عارفين على روحك وانت يامين، وين متزوجه، ولادك، زواجك، راكم عارفين هذو الامور، من هذو انواع من الاسئله. نقول اختي مرحبا بك عندي، ومرحبا كاع ب les abonnés اللي دخلوا جدد عندي. وان شاء الله تكبر العائلة تاعنا ان شاء الله يا ربي. اليوم خواتاتي جيت نهدر شوية على روحي. ممكن من قبل ما درتش فيديو هكا، ما عرفتش على روحي، ولا كاين الناس اللي من قبل يتبعوني يعرفوني انا مين وكاع، وكاين شي الناس مساكين اللي دخلوا جدد ما يعرفونيش. نقولها انا اختي انا من ولاية تيرت، انا تيرتيه ومتزوجه هنا، متزوجة في بلعباس. voilà، انا تيرتيه، تيرتيات بانو هنايا تيرتيات راكم عارفين تيارت، كي نقولوا ولاية بلاد الكرمة، بلاد الدار الكبيرة، بلاد. طبعا مانيش نقول زعما الولايات الاخرين غير، لا، حنا كاع ولاية شغل كاع الولايات كاع كيف كيف، حنا كاع الجزائريين كرمة وكاع بنات العز وبنات بنات الدار الكبيرة كاع كيف كيف. شيء بالاخص حنا تيارتيات معروفين بالدار الكبيرة، معروفين كاع بهذو الصوالح. نقول لك اختي انا من تيارت ومتزوجه في بلعباس، عندي 27 عام، عندي 27 عام، عندي زوج دراري ربي يخليهم لي، عندي طفله وطفل. ومتزوجه اختي قلت لك هنا في بلعباس. الزواج تاعي تقليدي، تعرفت على الزوج تاعي هكا، تعرفنا، تخطبنا، تعرفنا وتزوجنا، وهذه هي. ماكثه في البيت، ما مانيش خدامه زعما. وهذه هي قلت لكم، عندي زوج دراري، عندي طفل يقرا عنده 6 سنين، وعندي طفله صغيرة عندها 3 سنين. هذا هو الاسئلة اللي بغيت نجاوب عليهم الاخت اللي قالت لي مسكينه عارفين على روحك وكاع. اني قلت لك اختي، قلت لك انا من ولاية تيارت، عندي 27 عام، عندي زوج دراري ومتزوجه اختي هنا في بلعباس، وانا وحيده في والد، انا الوحيدة زعما الوحيدة عند والديا، عندي زوج خوتي شاشره وانا شيره، ربي ان شاء الله يخليهم لي، وانا شيره. هذا هو. اليوم خواتاتي جيت نشارك معكم فاني واحد الوصفة تجي بنينه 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 تاع دجاج، غادي ان شاء الله نديرها معكم للحشا. وقلت قبل ما نبدا الحشا تاعي نبدا قبل نجاوب الاخت على السؤال تاعها، ونروح ان شاء الله نبدا بالحشا تاعي directement. و بالك ندير معها روز نشاركها مع ذاك مع الدجاج، وبالك ندير معها البطاطا. كما راكم عارفين بلي حنا جاتنا شوية راه ازمة تاع الزيت وكاع، رانا مغبونين شوية في الزيت. مانيش عارفه الا نقلي معها بطاطا ولا ندير معها روز. غادي l'essentiel غادي تكونوا معايا في الفيديو وتشوفوا كاع كاين. ما تزابوش خواتاتي، ونتلاقاو ان شاء الله في وصفه تاع الدجاج. وهنا خواتاتي الحشا تاعي شا غادي ندير، قعدت نخمم، normalement كنت تشوفوا هكا، قعدت نخمم، قلت والو غادي ندير زعما حاجة هكا تاع قليان وكاع. راكم عارفين ولادي يبغوا القليان ويبغوا زعما كنا ما يبغوش، ما عندهمش مع المراقي هذوك الجوازات وكاع ما يبغوهمش. كان عندي اللحم، كان عندي انا كي يكون عندي صدر تاع الدجاج ça y est حشايه ما يهمليش، فاهمين؟ parce que علاه انا بزاف نستعمل في الدجاجة كاع نستعمل الصدر ولا الفخوضه. صحاب الفخوضه صعب باينين، ديرهم كوشة، ديرهم هكا في جواز، ديرهم. بصح الصدر نستعمله بزاف، نطحنه، نديره roulé، نديره كينتاكي، نديره شاورما، نديره زعما ندير به بزاف. كي يكون عندي صدر ça y est حشايه راهو باين ما يهمليش. كما كنتو تشوفوا هنا غسلت الدجاج تاعي وقطعته كيما هكا، قطعته قطعي كيما تبغي انتي، شايله قطعي شوية هكا طويل باش كي تبقاي كي غادي نقلوه ما يشدناش الوقت ما يشدناش اليد بزاف. هذا خواتاتي درت صدر كامل parce que هذه الوصفة surtout كون عندك عفوا يكونوا عندك زعما كاين اللي يبغوا تجي وصفه تجي شابه، ديري منها زعما ديري صدر تاع دجاج باش يجيك غاية باش يكفيك. voilà، درت قطعتها كيما كنتو تشوفوا هكا. غادي ندير la moutarde، غادي ندير شوية تاع زعفران، غادي ندير شوية تاع كركم، شوية تاع حرور، شوية تاع كمون، وشوية تاع توابل الدجاج. الا كانوا عندك هذوك les épices تاع الدجاج، الا كانوا عندك ديري منهم شوية. هنايا عندي 3 مغارف تاع فرينه، كاس تاع الماء والملح bien sûr. ما تشوفوش هنا راه البنتوره، راه يديا كانوا كاع غير بنتوره. اليوم خوتي كنت. نبنتر في كان بقيت واحد شوية تاع بنتوره من تاع الكوزينه، قلت والو، قبضت هذاك البالكون بنترته كاع بنترت بيها، نقيته. من بعد ان شاء الله غادي نوريكم كيفاش بنترته هي وحدي نقيته. هنا يا خواتاتي شنو نبدا ندير الفرينة تاعي هي الاولى. قلت لكم خواتاتي درت الفرينة ونديرو كاس تاع الماء، نخلطوا هذيك الفرينة مع هذاك الماء، يجينا شوية الخليط تاعك باش تيجيك شوية خفيف زيدي له الفرينة. اليوم خواتاتي غادي ندير معكم هذا الكنتاكي، بصح غادي نديره بطريقة واحدة اخرى، ماشي كيما موالفه نديره كيما هكا. وكاع des fois خاطر كاين وصفه درتها لكم بالفرينه كيما هكا والماء و les épices وكاع و la moutarde، وكاين وصفه درت لكم فيها الحليب و les épices، كاين وصفه درت فيها ال yaourt nature و les épices. تي الوصفة اللي تعجبك ديريها، ما كانش عندك yaourt nature تقدري ديري هذا الخليط تاع الفرينة والماء، تخلطيهم كيما هكا وتزيدي عليهم كاع التوابل تاعك و la moutarde والملح، وتخلي الدجاج تاعك يشرب. تبغي ديري غير la moutarde في اللحم نيشان، تقربي اللحم كيما هكا، ديري له la moutarde، ديري له les épices، وتديري له مغرف تاع خل، وتملحيه وتغطيه وديريه بجهة على الاقل تخليه ساعة. كيما انا دروك عادة 5:30 غادي نخليه من دروك حتى يجي وقت العشاء عادة باش نبدا نقلي فيه. تسمى غادي زعما يشرب العطور غاية. قلت لكم نخلط هنايا هذيك الفرينة، انا بانت لي شوية خفيفة غادي نزيد مغرف. قلت لكم خواتاتي هنايا نزيد هذيك المغرف تاع الفرينة باش الخليط تاعنا يثقل، نسحقوه شوية ثقيل، ماشي كاع ثقيل، غير شوية ثقيل. تسمى هكا 4 مغارف فرينه وكاس تاع ماء. Bien sûr لا درتي زوج زدوره، قطعتي زوج زدوره، كان عندك كمية كبيرة بغيتي ديريه للضياف ولا كانوا جايينك ضياف ولا ما عليهاش، ديري الفرينة بالزيادة. تسمى نتوما عقلوا كاس تاع فرينه، كاس تاع ماء، 4 مغارف فرينه. دروك شنو غادي ندير؟ غادي ندير مغرف تاع موطاغ صغيرة هاكا. La moutarde تعطي لكم عارفين الدجاج تعطي بزاف بنه شابه، surtout هذه la moutarde اللي تجي هكا حمراء. انا ديك الكحله ما تعجبنيش، تجي حارة بزاف، تجي ال goût تاعها يجي قاطع، انا ما نبغيهاش لا انا لا ولادي. نديرو شوية تاع زعفران والكركم، انا نبغي الكركم في الدجاج، و même راكم عارفين باللي الكركم فيه بزاف الفيتامينات. درت كمون هكا، ونديرو شوية هنا خواتاتي. صايني درت كاع العطور اللي نسحقاهم، درت الملح، درت الحمار، درت الكمون، درت التوابل تاع الدجاج، ودرت الحرور لقيتها عندي كامل خاصني نشري العطور مازال ما شريتش، ودرت الكمون كما قلت لكم، الحمار، الكركم، وشوية تاع زعفران la couleur و la moutarde. donc نخلط ن mélanger مليح مليح هذا الخليط. ما تنساوش العصره تاع ليم، واللي ما عندهاش الليم دير مغرف تاع خل كما غادي ندير انا. غادي نجيب مغرف تاع خل، ديروا مغرف تاع خل كبيرة هكا وهكا. شوفوا الخليط تاعنا كيفاش يجي. دروك هنا نديرو الدجاج تاعنا هكا، نخلط هذاك الدجاج غاية ونخليه يشرب هذه la marinade اللي يشربها هذا الدجاج. خوتي تيجي بنين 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 بنين. مرة على مرة نديرو هكا، وديريها لهم مرة في الاسبوع، مرة تبدلي شوية على الروتين تاع دايما دايما دايما. هكا دوك انا شغادي ندير، غادي تغطوه هنايا. قلت لكم على الاقل تخلوه ساعة على الاقل باش يشرب هذاك الاخر تاعه، يشرب هذيك la marinade الملح. اللي بغات تزيد شوية زعتر تزيد، بصح حنا زعتر على ما درتهاش يبدل خواتاتي شوية ال goût تاع الدجاج يبدله. ها دروك هنا نغطيه ونخليه قلت لكم واحد الساعة ولا ديريه في الفريجيدير وخليه كي يجي وقت القليه ان شاء الله راني نوريكم كيفاش غادي نقلوه. تاعي درته وهنا خواتاتي اللحم تاعي صاي درته في الفريجيدير، راه دروك 6:30، صاي راه وقت الحشاو كاع. هنا اش غادي ندير؟ كما كنتم تشوفوا هنايا طحنت شوية تاع خبز، تاع la chapelure كيما هكا. طحنت شوية تاع خبز، انا موالفه دائما الخبز تاعي نطحنه من قبل، déjà راني دايرة في القناة نطحنه ونعطره، دائما ندير له عطور، ندير له les épices وندير له ونخليه. ولا كي تكوني عندك الوقت قبل هذاك الخبز كاع اللي بايت عندك تحمصيه في ال four، ديريه في plat دخليه تحمصيه في ال four وتخرجيه تخليه يبرد وتقبضي تطحنيه، يجي بزاف بنين. انا هنا طحنت إيه بالخف اللي كان عندي، طحنته ما حمصته ما والو، كان عندي خبز يابس طحنته و c'est bon. غادي ندير شوية تاع حرور، شوية تاع ملح، والخبز تاعي يكون واجد. هنا شنو غادي نزيد في هذا الخبز خواتاتي؟ اي نوعية تاع شيبس تكون عندكم، شتاهي يكون ال goût تاعه شغل تاع فرماج ولا تاع شوا، ولا باش ال goût تاعه ما يجيناش بعيد بزاف. اي نوعية تاع شيبس تاع بطاطا ولا شيبس هذا اللي يجي داير كيما هكا، يجي داير كيما هذه هكا هكا، يجي هكا تاع الشوا ولا اي نوع تاع شيبس. انا اللي كان عندي في الدار تاع ولادي، اللي كان عندي في الدار قضية، خلي هذاك الشيبس وطحنيه وزيديه مع هذاك الخبز، يعطي خواتاتي بنه ولا اروع، يبدل ال goût تاع اللحم. تبغي تطحنيه، تبغوا تطحنوه كيما هذا، قلت لكم هذا النوع، تبغوا تطحنوه، تبغي تكونكاسيه كيما هكا هكا، تقرضيه غير بيدك وديريه كيما تبغي انتي. تبغي تطحنيه طحنيه. voilà، اي نوعية تاع الشيبس تكون البنه تاعه رايح بنه تاع شوا ولا تاع فرماج، ولا من الاحسن تكون تاع فرماج. انا ما تواجدش عندي، انا غادي نطحنه اي شوية هكا بالخف، ندير هي دوره وخلطه مع الخبز تاعي. انا هنا خواتاتي طحنتها هاوينه، طحنتها ونزيد اخرى نكملها غير بيدي كيما هكا، ما نطحنوش كاع حتى يولي بودر، لا، حنا نسحقوه يكون شوية كيما هكا كيما يديروا تاع المطاعم. تاع المطاعم خواتاتي يخدموا كينتاكي، يديروا بالنوعيه تاع واحد الرقائق، يجوا تاع واحد الشيبس ولا تاع واحد كيسمو هذاك نسيته تاع les boîtes هذاك اللي ناكلوه بالحليب، النوع يجي مالح ما يجيش حلو، يجي مالح ويجي هكا رقيق، يفتوه كيما هكا، يفتوه ويديروا به اللحم، علاه يجي الكينتاكي تاع برا ولا ال KFC تاع برا يجي بزاف شباب. هذا هو المكون، فتية هكا وزيديه على هذاك الخبز كيما هكا كيما كنتم تشوفوا. غادي نفتاه قلت لكم شوية هكا وخلوه شوية مايل للخشين ها، وخلطاه مع الخبز تاعي. من بعد نلقاه واجد باش نبدا نرمد في اللحم تاعي. هذه هي. وهنا خواتاتي بديت نرمد في الدجاج تاعي كيما شفتوا. هنايا غادي نقلعه كاع، نصفيه نديره في طبسي وحده، وباش تبقى لي هذيك la marinade تبقى لي في récipient هذاك اللي تبقى لي في هذاك ال bol. نعاود ندير في الفرينة اللحم تاعي، نديره في الفرينة، نعاود نرده في ذاك الخليط، نعاود نديره في la chapelure مع الشيبس، مع ذاك الشيبس وخلي خلطناه مع la chapelure، ونحطوه في بلاطو كبير ونستفه، ومن بعد نبدا نقلي. كما كنتو تشوفوا هنا راني نصفي فيه باش يبقى لي ذاك الخليط من تحت. قلت لكم نديره في الفرينة، نعاود نرده في الخليط هذاك اللي درته في ذيك الغرفيه، نعاود نرده في la chapelure. هذه هي. اخواتاتي كي ترمدوا اللحم تاعكم ديروه في كي ديروه في la chapelure وفارينه وكاع، ديروه في plat يكون كبير كيما هكا، على حلوهم شغل باش ما يسقوكمش، ما ديروش وحده فوق وحده باش ما تسقلكمش، surtout الا كنتي مطولة ما غاديش تقليه فم فم، ديريه في plat يكون سيسع باش ما يسقلكش. تشوفوه تحمر هكا. قلبوه هكا صاي وخلوه. خواتاتي شوفوا الروز تاعي كيفاش يطيب، قلت لكم يطيب على حبه، ها يطيب. دروك هنا نبدا ان شاء الله نبدا نواسي في les plats تاعي ونوريكم ان شاء الله اللحم والروز تاعي كيفاش طاب. وهنا خواتاتي جيت نهضر لكم على الذراري. كيما انا ولدي قرا سنة اولى، باش تعاونوا خواتاتي راكم عارفين مساكين هادو الدراري تاع سنة اولى وسنة الزوجة وكاع يكونوا عادة وما تعودوش كيما حنا نقولوا على les sujets كاع باش يديروا اختبارات ويديروا، وراكم عارفين بلي دروك صايرة يديروهم زعما les sujets ويديروا لهم اختبارات ويديروا لهم، بالاخص سنة اولى الفترة الثانية يديروا لهم. même انا ولدي الفترة الاولى ودارت لهم المعلمة تاعهم. انا شراني ندير لخواتاتي في الدار، نخرج لها les sujets كيما هكا في الدار عندي بالميكرو، نخرج له كيما هكا les sujets، واللي ما عندهاش زعما الميكرو في الدار وكاع تخرجوا له برا، ماشي غالي، يخرجوا لك 1000 francs ولا قول له خرج لي les sujets تاع سنة اولى، ولا طلعيهم في التليفون نديهم له يخرجهم لك. هذا خواتاتي يعاونوه باز صغير كيما هكا، تعطيه هكا يولي في الدار يتعود، يعرف شو هو sujet، شو يكتب فيه، شو هو الموضوع، يعرف شو السؤال، شو كيما حنا نقولوا زعما يتعود في الدار يغلط ويمحي ويغلط ويمحي، باش كي يدير ان شاء الله يبداو ان شاء الله يديروا الاختبارات تاعهم ما يغلطوش. كيما كنت وانا خرجت لهم تاع الفصل الثاني، خرجت له وخرجت له ماشي غير واحد، خرجت له شحال من واحد. صح هذه دايرتهم لهم البطاقة تاع الحروف باش يولي قابض الحروف مع الكلمات تاعهم. وقلت لكم هنايا هذه درتهم لهم المعلمة تاعهم، وهنا درت له شحال من sujet، ماشي واحد ماشي زوج، درت له شحال من واحد، درت له تاع اللغة ودرت له فاني تاع الرياضيات كيما هكا، فاني تاع الرياضيات تخرجوا لهم على حساب وراهم لاحقين هما في القراية، على حساب ما راهم لاحقين تخرجوا لهم هكا. هذه زعما جاتني في راسي كفكرة، بغيت نشارك معكم الناس surtout مساكين اللي ولادهم ضعاف وكاع يعاونوهم كيما هكا في الدار باش يقبضوا روحهم بشوي بشوي. هنا خواتاتي جيت نوريكم les زار تاعي الخطرة اللي فاتت ما وريتولكمش. هذا هو، شوفوا كيف خدمته عند حماتي كما موالفه تخيط لي الخياطة اللي تخيط لي، خدمتها عند حماتي قلت لكم. شوفوا كيفاش خدمتها لي، شوفوا la finition تاعو كشابه و les couleurs بزاف بزاف شابين. شوف درتها هكا gris هكا gris هذا هكا simple مع هذا ال gris تاع الكوزينة. شوفوا كيفاش خدمته، و même هو وتاع الطاقة درته كيف كيف. ها هنا تاع الطاقة فاني خطره اللي فاتت ما وريتولكمش. ها شوفوا كيفاش شباب دارت لي هذا transparent من تحت باش يجيني الضوء منا، وهذا درته لي من الفوق داير كيما هكا. شوفوا كيفاش جا شباب. وبقات لها طرف تاع كتان، انا خيرت نديرها هكا فوق الطابله يعطيني ديكور شباب. هذا هو، شوفوا تاع الطاقة كيفاش جا، وتاع الباب فاني شوفوا كيفاش جا. شو دخل في الدخلة تاعه كيفاش جا شباب. هذا هو ليزار اللي خدمته رمضان ان شاء الله. وانا خواتاتي كنا وصلنا لنهاية الفيديو. كما كنتو انا كملت مواعين، غسلت مواعيني وكاع، ça y est كملنا. كنا ان شاء الله وصلنا لنهاية الفيديو. نتلاقى معكم ان شاء الله في فيديو واحد اخر، في وصفات اخرى. ما تنسونيش بال j'aime، abonnez في la chaîne تاعي باش يوصلكم كاع جديد تاعي ان شاء الله. تهلاو في روحكم، bye bye.